هيثم اكعد، ابو هيثم اكعد، الساعة 10:30، تأخرت على الهجمة. اوقفي اوقفي، يلا انا راح احضر لك ريوق، يلا بسرعة. كمل الريوق ابو هيثم، قوم. ما قوم، قوم لك، قوم ابو هيثم لك، قوم، تأخرت على الهجمة. ارتاحيتي؟ يلا الاكل. طيح الله حظك، الاكل مالح، شنو هذا؟ يلا دي بسرعة، روح للهجمة. والله الا ما اروح، والله الا ما اروح. شو الا روح الثانية. واللي انت ما بيش حظ، مو مرتي الثانية. سوي ريوق. يلا حبيبتي قومي سوي ريوق، سوي ريوق، يلا جاي يصير. قعدي زين، خلينا نسولف. ما اقعد انت ما ترجع تنام، وليش مو وراي هجمة؟ قوم اسوي له الريوق. ما هو هسه جاي يصير، وليش قوم هاي سويت لك اياها تحت. قال لها قومي قعدي وصلي الهجمة. ليش قومي؟ طيح الله عضك، روح مرتي. ها شو رجعت؟ شعدك؟ انا اعتذر حبيبتي، ذيك ما قبلت. يلا.